السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كيف كتشوفوا اليوم راه فيديو جديد ومحتوى جديد ان شاء الله. غادي نحاولوا في هذا الفيديو نزولا عن طلبات بعض الاخوات. غادي نحاولوا نشرحوا شنو دار اليوم في الخطاب ديال رئيس الحكومه سيد بيدرو سانشيز في الخطاب ديال اليوم مارس 28. راني كنحاول نقرا لكم يعني كلشي داكشي اللي تقال. كيف كتشوفوا هانتوما في الاذاعه ديال التلفازه، كيف كتشوفوا كورونا فيروس. الغوفرنمون بلاتي حتى انا مديباش ليا باش نشد لكم كلشي داكشي اللي كاين. هانتوما كيف كتشوفوا الغوفرنمون endurecer el confinamiento e paralizar todas las actividades salvo las esenciales desde el lunes. يعني الحكومة راه كتشدد في الحجر الصحي وكتوقف كل الأنشطة، فقط الأنشطة اللي هي حيوية غادي تبقاو، الأنشطة اللي ماشي حيوية فهي غادي توقف. إن لاس اكتيفيداديس سالفو لاس إسونسياليس، يعني كلشي غيتوقف ما عدا الأنشطة الحيوية، وذلك ابتداء من يوم الاثنين كيف كيبان لكم في البانطايا هنايا. كيف كتشوفوا Sánchez anuncia la paralización de todas las actividades no esenciales desde el lunes 30 de marzo y hasta el jueves 9 de abril. إذن سيد بيدرو سانشيز بأنه يقول يعلن على توقيف كل الأنشطة غير حيوية ابتداء من 3 مارس حتى 9 أبريل. إذن كيف كتشوفوا هنايا se paralizan todas las actividades no esenciales en el país. Las actividades consideradas، نحاول نقرب لكم هنا باش يبان مزيان. كيف كيقول هنايا المقال las actividades consideradas no esenciales en el decreto del estado de la alarma، يعني الأنشطة اللي كانت منصوص عليها غير حيوية في الديكريتو، في القانون اللي خرج ديال حالة طوارئ del estado de alarma aprobado. إذن حالة الطوارئ اللي تم المصادقة عليه في 14 مارس permanecerán paralizadas del 30 de marzo al 9 de abril. يعني هنا كنفصلوا داكشي اللي قلت من قبل بأنه كاع القطاعات اللي هي غير حيوية من غير هذيك اللي كنص عليها القانون المصادق ديال 14 مارس اللي ما دخلش في هذاك الاطار، يعني اللي ماشي هي حيويه فهي غادي توقف ابتداء من 30 مارس حتى ل 9 ابريل. una decisión anunciada por el presidente Pedro Sánchez. قال لك هذا واحد القرار قالوا أشار إليه السيد البريزيدنتي بيدرو سانشيز que tiene por objetivo reducir aún más la movilidad y el riesgo de infecciones. قال لك هذا القرار اللي هو اتخاذ فهو الهدف منه تقليل الحركة وتقليل الإصابة بالوباء. يعني تقليل هذا القرار تاخدوه باش يقلوا من الحركات ديال الناس اون ماس، يعني اكثر يقللوا حركات والتنقلات ديال البشر اكثر. aún más la movilidad y el riesgo de infecciones y trata de evitar el colapso en la UCI. كيقول بأنه كيحاولوا يتفاداو داك الاكتظاظ اللي غيكون في لاوسي اللي في الوحدات تاع العناية المركزة.
يجي البيكو دي كونتاخيو، يعني في حالة ما كنوصلوا البيكو، يعني في الحالة القمة، عندما يصل الوباء القمة ديالو. إذا نلخص بأنه هذا القرار اللي غيتاخذ رئيس الحكومة بيدرو سانشيز بتوقيف العمل في جميع القطاعات اللي هي غير حيوية ابتداء من 30 مارس حتى 9 أبريل، الهدف منه تقليل حركات تنقلات ديال الناس لتفادي اكتضاد وحدات العناية المركزة عندما يصل الوباء إلى مراحله القصوى. Cuando llegue el pico de contagio, Sánchez ha recomendado que todos los trabajadores afectados tendrán permiso retribuido. بلاتي نطلع هنا باش نقراو كلشي هكذاك. بيرميسو ريتريبويدو ريكوبيرابلي. اذا هاد الناس اللي هما غيتوقفوا ابتداء من 30 مارس ل 9 ابريل راه غيكون عندهم واحد البيرميسو ريتريبويدو ريكوبيرابل. اذا هما غادي يتخلصوا، غيبقاو جالسين في دورهم وتيتخلصوا، ومني غادي يكمل هذا الحجر الصحي وغادي يعني تحيد هاد حاله الطوارئ، راه غادي يعاودوا يردوا هاد الخدمه، هاد الوقت هذا اللي جلسوا فيه غادي يعاودوا يردوا، ولكن فيما بعد ماشي دابا، يعني فيما بعد. يعني بحال في اجازه مدفوع الاجر ديالهم، هما غيبقاو يتخلصوا عادي نورمال. Permiso retribuido recuperable durante todo el tiempo recibirán un salario con normalidad, y cuando pase el periodo de cese de actividad podrán recuperar las horas de manera paulatina. يعني من بعد ما غيحيد هادشي من بعد ما غيحيد هاد الحجر الصحي فهما غادي يعاودوا يرجعوا هاد السوايع اللي جلسوا بطريقه تدريجيه، باولاتينا، بطريقه تدريجيه. إذن كيف كتشوفوا الأخوات، إذن هذا هو أهم النقط اللي كانت في الخطاب تاع اليوم 28 مارس. ونتمنى بهاد النقط هذه نكون فدت بعض الأخوات اللي سولوا على اشنو وقع وشنو تقال وشنو الجديد. حتى لهنا نكون نتمنى اني وفيت الطلبات ديال الأخوات، ونتمنى يا ربي نتلاقاو في فيديو آخر، فيديو جديد وموضوع جديد، ونتمنى يا ربي يزول عنا هاد الغمة لجميع الإنسانية كافة، وإلى اللقاء.